الضغط الدموي اللي هو الطنسيون بالدارجه. 115 مستفيد اللي استفدوا من هذا الدواء هذا. اضافه الى ذلك كاين حصص ديال التربيه البدنيه او الرياضه اللي كدار في الملعب الذي اشرنا اليه هذا ديال الفرق اللي تقريبا 5740 شاب كيستافدوا من هذه الحصص ديال التربيه البدنيه، اضافه الى 640 طفل. اذا من خلال كيهضر معاك وماشي مع شي واحد. اليوم انا كيتناقشوا في المشاكل الجماعيه ماشي على ديك النهار العشاء عملتوا هذه واش ما عملتوش هذه. كاين شي حاجه اليوم خصكم تدوروا عليها. صنتوا واش كيقول لكم وتصنتوا له. اذا نتابع. فكما ذكرنا اذا من خلال هذه السنه اذا شفتوا كانت زدنا ثلاثه ديال الحوايج. ديك الفحوصات الطبيه اللي كيقوم بها الطبيب ديال العينين مختص، ثم تصحيح البصر، اضافه الى ديك الدواء ديال الضغط الدموي. هادو تزادوا خلال هذه السنه. بالنسبه للمنخرطين عندنا 10 منهم كيتعالجوا بالحميه، و74 عندهم الانسولين، و401 بالاقراص، 13 كيعملوا الاقراص ثم الانسولين في نفس الوقت. بالنسبه للفحوصات الطبيه اللي كدار في المركز، العدد الاجمالي او النسبه الاجماليه ديال اللي كيستافدوا منها هو 77%. يعني عدد المنخرطين ديالنا في الجمعيه 77% منهم كيستافدوا من هذه الفحوصات الطبيه. هذه هي اللي كنديروها نهار الجمعه وكدار نهار الاربعاء مع الطبيبه هند اقرب والخميس عفوا. بالنسبه اللي كيستافدوا من هذه الفحوصات عندنا 818 فيهم 58 امراه و60 راجل. هادو كيستافدوا من هذه الحصص ديال الفحوصات الطبيه ديال الطب العام او ديال الدكتوراه هند. ثم بالنسبه للسكري نوع جوج عندنا 530 حاله، 300 يعني مستفيد، 381 منهم نساء و 151 رجل. لا ايضا الجمعيه هذه السنه استفدت من واحد الزياره اللي قام بها واحد الوفد ديال الجمعيه المانيه اللي الاسم ديالها اي هيب دنمارك. اذا وهكذا ساكون قد انهيت التقرير الادبي والمالي، وساعطي الكلمه لرئيس الجمعيه. شكرا سي لطيف ديالي عند الجمعيه هذا التقرير اللي سمعتوه، يعني المجمل ديالو كلشي داكشي اللي كيدار ليه عطينا لكم بالارقام. الناس اللي كيدوزوا على طبات القلب العينين الى اخره، والانشطات اللي ما شفتوهاش مثلا ديك الناس اللي زارونا من الدنمارك، شي جمعيه اللي قدمت واحد المساهمه للجمعيه. اذا بقى لي حماد قبل ما ندوزوا للنقطه الثانيه اشرفه انا غندوز عندكم غنجلسوا. مداخلها 64200 درهم، أداها 642 منخرط، والباقي تم تسجيله بالمجان. ثانيا مساهمات المنخرطين، بالإضافة للمساهمات في الأدوية والتحاليل، أضيفت هذه السنة مساهمات أخرى مثل مساهمات الفحوصات الطبية والشبه طبية. المساهمات تتجلى في الأقراص 180,392.96 درهم. التحاليل 27,745 درهم، قيمتها 6,392 درهم. الإعانات، استفادت جمعيتنا هذه السنة من الإعانة السنوية التي يقدمها لنا المجلس البلدي لمدينة طنجة، والمقدر المجموع هو 50,845 درهم فاصلة 24. سادسا الكراء 19,800 درهم. سابعا مداخل ملعب كرة القدم 65,400 درهم. وفيما يلي مجموع مداخل 2011 مع فائض 2010. إذا نوعية المداخل، الفائض عن سنة 2010 هو 26,761 درهم فاصلة 16.
الانخراط المبلغ هو 64200 درهم. المساهمات 230727 درهم فاصلة 96. الإعانات 65000 درهم. التبرعات 50845 درهم فاصلة 24. الكراء 19800 درهم. المبيعات 6392 درهم. الملعب 65400 درهم. المجموع الكلي هو 531126 درهم فاصلة 36. ونحن دائما نسعى جاهدين بكل طاقتنا إلى محاولة الزيادة في مداخل الجمعية وابتكار طرق جديدة للاستمرار في تغطية متطلبات جميع المنخرطين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. المصاريف سنتحدث الآن عن المصاريف. المصاريف هي موزعة على الشكل التالي. نوعية المصاريف سنتحدث عن نوعية المصاريف وعن المبالغ بالدرهم. بالنسبة لشراء الأدوية 280895 درهم فاصلة ودرهم. شراء لوازم تحاليل الدم 14050 درهم. أجور المستخدمين 49400 درهم. الكراء 23100 درهم. مصاريف المركز 14398 درهم. مصاريف الملعب 27082 درهم فاصلة 43. هدم الحائط 2000 درهم. طبع الدفاتر 3000 درهم. اقتطاعات البنكية 360.3 دراهم. ليبلغ مجموع المصاريف 421285 درهم فاصلة 83. إذا أيها السادة والسيدات، هذه هي مجمل العمليات المالية التي قامت بها الجمعية لتغطية أنشطتها خلال السنة المنصرمة، لتكون سيولتها بعد خصم مجموع المصاريف من مجموع المداخيل هي 109840 درهم. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. شكرا دكتورة هند على القراءة ديال التقرير المالي. إذا شفتوا التقرير المالي هذه المرة كانت الشياطة هنا ديال الفلوس كاينة، ولكن ماشي لسبب، لأن هذا العام هذا وقع فيه أنه ديك الجمعية أول مرة تعطينا نصيب. حاجة ثانية وهو البلدية الفلوس ديال 2010 ان شاء الله شبرناهم في 2011 زائد الفلوس ديال 2011، يعني على داك الشيء ولا النصيب ديال اللي بقى هنايا 109000 درهم. اذا شفتوا غير المشتريات ديال الدواء عندنا هنايا تقريبا 30 مليون. راه ما نتوما غير شدوا باكيه شحال كتسوى وشحال فيكم هنايا وكل شهر وكل حتى العام، وغتشوف 30 مليون غير ديال الدواء، زيد عليه المسائل ديال اللي كيمشي مع ديك الشوكات الى اخره. لذلك بعد القراءه ديال هذا التقرير اذا كانت شي ملاحظه غادي نتقبلوها منكم بكل فرح. بالنسبه فعلا جوج شراكات درناهم مع التنميه البشريه وما كانوا حقيقه مدخل خير للجمعيه ديالنا، من بينهم الملعب اللي درنا ليه كيدخل لنا على الاقل واحد 2000 درهم دابا في الشهر، ها واحد. وثانيا الشراكه اللي درنا مؤخرا هي الاخرانيه باش شرينا مسائل ديال الراديو ديال العينين وباش شرينا ديك ديال القلب وديك التلفازات، يعني مسائل جهازات اللي هو 144000 درهم. اذا مشات العماله يعني المبادره الوطنيه مشات معنا في هذا الموال انه كتساعد الجمعيه، ربما غادي تكاثر، غادي نقلبوا على بلاصه اخرى، لان انا لاحظنا بان الاكتظاظ اللي كاين في هذه الجمعيه يعني ما نقدروش نفوتوا 700 اللي غادي نوصلوا لهذا العام، لان دابا الاقبال كاين كثير. ها هو حنايا باقي ما كمل الشهر ديال جونفي وحنا وصلنا 600، العام اللي فات 350 باقي في مارس وباقي وصلنا 350. هذا العام وصلنا 600 وباقي ما خرجش هذا الشهر، ولكن الاستطاعه يعني القدره ديال الجمعيه اللي تقدر تستوعب هو ما نقدرش نفوتوا 700. لذلك من هذا المنطلق غادي ننطلق لواحد النقطه ديال الجروب.
نتوما كتعرفوا كاين الجروب A وكاين B وكاين C، وبزاف الناس تيجيو تيغوتو كيقول لك واطي كنت في B ودابا درتوني في C. العام اللي فات ملي وصلنا 350 الفوق درناهم كلشي في C. هذا العام زدنا شويه وصلنا حتى ل 400 عادينا كنديروا جروب C. لذلك الناس القدامين العام الجاي بعد العام الجاي ما غنسجلوا حتى نتفادوا مع الناس الجداد، لان جاونا جداد شدوا بلاصه ديالهم في الجروب بي، واللي كانوا في الجروب بي نقصوا للجروب سي جاو كيتغوتوا. لان علاش درنا هذا الجروب؟ الجمعيه بوحدها بلا ما يكون هاد المساهمات ديالكم ما يمكنش تمشي، المساهمات ديالكم ما يمكنش يكونوا كيف كيف. كاين اللي مسك عليه سيدي ربي، انا كنظن اللي مسك عليه سيدي ربي من الاحسن هو يجي يقول لي طيب درنا في السي. انا راه كاين الناس اللي قل مني هنا ومساكن في السي، لان هاد المحل هاد البلاصه راه كلشي خير، كلشي اللي جالس هنا كيسعى للخير. حتى نتوما في المكانه ديالكم خصكم تسعوا للخير. وكنشيد بواحد السيده ساكنه في الجيران اللي كانت كتجي محمد كتقول هذه يكفي 100 درهم، كتقول هاد 100 درهم كنعطيها للجمعيه. اذا باش نتفاهموا، لان الجمعيه البلاصه اللي باغي ندير فيها الخير. كاين اللي مسك على سيدي ربي يعاون اللي ما مسكش على سيدي ربي. يعني لان بغيت نقول انه ماشي لابد الانسان عنده الفلوس راه انه يمشي يداوي في شي بلاصه اخرى. كاين الناس لاباس عليهم ولكن السكر دار فيهم غزاوه. علاش؟ لانه السكر خصو المتابعه. عندكم الحمد لله دابا الامكانيه المتابعه كاين بعد الامكانيه، كاين اللي عنده امكانيات يعاون واحد اخر. كلشي كنسعاو الاجر. علاش واحد يقول حنا نقدر نغلطوا ونديروا في بي، خلط انا دير لي في سي، كاين واحد اخرى ضعف مني اعطيها هي بي. وهذا هو الانسان اللي هو العمل الجمعوي، العمل الخيري. ماشي نجي نغوت علاش ما عبطتليش الطونسيون، علاش ما درتيليش راه ديك السيد اللي كيعبط الطونسيون ماشي جالس تما غير ها هو سبيطار المخزن كتعرفوا هنا الطونسيون يا منظر اولا حيت هذوك ساهلين نصبنوهم. غير خصنا نتفاهموا. انا كنهضركم لان بزاف الناس ما كيعرفش شنو هو الجمعيه. عندكم شي حاجه ما عجبتكمش قولوها بكل وضوح. لذلك غادي نختموا هذا الشيء هذا، وكنطلب منكم اذا ما كانش ملاحظه اللي موافق يزيدوا. اذا بالاجماع على التقرير المالي. كنظن بعد المصادقه على التقرير الادبي والتقرير المالي ما كيبقى لنا حنا دابا من هنا الفوق ما بقيناش مكتب، راه خص ننسحبوا. كنعلنوا على الاستقاله ديالنا من المكتب اللي باش يطلع مكتب اخر جديد. اذا اللي غيطلع هنا كنظن السي محمد باش يسير باش يطلعوا منير جي ما عندوش تجربه اجي انت محمد، اجي انت محمد، اجي محمد اجي